اوكي d'accord. باهي اسكو الناس كل ترى في الباج بلانش هذيا سي بون الناس كل قاعدين تراو فيها الحكايه هذه Oui, monsieur. Ok, c'est bon. Donc, ben, alors, ce qu'on va faire اليوم en fait, فرد مرة نكمل لكم آخر شابيتر في الدرس متاعنا اللي هو السيستم دو جيستيون فيشي. اوكي نكملوا فرد مرة ومن بعد لي سيونس اللي مش يقعدوا كو بور لي زيكزارسيس. اوكي نوليو معناها عندنا دي زيكزارسيس نرجعوا للباجيناسيون والرومبلاسمون دو باج ونزيدوا عليهم الكور هذايا مع ليزيكزارسيس نتاعو. اوكي نعرفش قداش يقعدوا من سيونس en tout cas présentiel ولا à distance نوليو نعملوهم que pour les exercices. اوكي au moins نكملوا الشابيتر هذا اللي لا فيريتي مقلقني شويه على خاطر معناها لازم شويه دونك فيجيلونس. اوكي دونك فوالا دونك سوسي dit. دونك الناس كل تنحي الميكروات نتاعها واللي عنده كاستيون يحل الميكرو ويدخل. اوكي باش ما يصيرش بارازيت. فهمنا؟ وبالطبيعه كما فهمتوش حاجه تقولوا لي. اوكي allez on va ok يعطيكم الصحه. allez on va commencer en fait donc on va commencer par le commencement si vous voulez. donc الدرس اليوم هو système de gestion de fichiers. ok donc اسمه هيك donc اسمه système de gestion de fichiers. ok système de gestion de fichiers. ou donc pour les personnes donc اللي يعرفوا الحكايه هذه ياخذوا الاس والجي والاف ونسميوها اس جي اف. دونك كي تسمعوا كلمه اس جي اف انا نحكيو على لو سيستيم دو جيستيون دو فيشي. طيب هاد نفهم واش معناها سيستيم دو جيستيون دو فيشي. الناس الكل تعرفوا سكون ابيل ان فيشي. الناس الكل تعرفوا ان فيشي. donc au moins vous avez créé un fichier que ce soit في Windows donc ولا في Linux. اللي تعرفوه هو انه le fichier que vous avez créé c'est un fichier de type logique. donc je contrôle désolé donc le fichier هذايا التيب نتاعو كيف انه التيب نتاعو التيب نتاعو لوجيك. اوكي دونك معناها انتم وقت اللي تصنعوا ان فيشي وتكتبوا في وسطه حاجه دونك الفيشي هذا سي ان فيشي جينيرالمون سي ان فيشي لوجيك. طيب الفيشي لوجيك هذايا سي فو فولي فيه 3 مود معروفين. المود الاولاني كيفاش نقراوه معناها الفيشي هذا المود الاولاني هو لو مود سيكونسيال. اوكي لو مود سيكونسيال يقول القائل كيما شنو كيما الكاسيتات. حضرتوا على الكاسيتات نتوما قبل ولا شويه؟ اي لي كاسيت قبل en fait تعرفناهم كل كي en fait لي كاسيت ولا يتسموا دي بوند مانيتيك. سي كيف يتسموا دي بوند مانيتيك. اوكي مانيتيك. اوكي هذوما en fait l'accès نتاعهم يكون يا ريد يا رايت. رايت معناها يا ليكتور يا اكريتور. اوكي دونك هذا يكون يا في الليكتور يا في الاكريتور فقط. اوكي ما نجموش معناها ندخلوا عليه en tant que lecture ou écriture. المود الثاني اللي هو المود اندكسي. اوكي
دونك المود الثاني هو لو مود اندكسي، والا يتسمى aussi le mode aléatoire. اوكي دونك المود هذا يتسمى مود aléatoire ولا مود indexé. L'accès نتاعو c'est un accès direct quelle que ce soit la position du fichier. معناها انت عندك مثلا الفيشي هذا هيك يمشي من هنا لهنا هيك. اوكي دونك معناها لهنا هيك نجم à tout moment en fait نجي لهنا هيك ومن à partir de là نبدا نقرا في الفيشي نتاعي. اوكي معناها un mode direct c'est un mode indexé un mode direct نجي à partir de là نقرا الفيشي نتاعي. اور في السيكونسيال ما نجموش نعملوا الكلام هذايا. معناها في السيكونسيال باش نقرا ابارتير من المينوت مثلا كيما نقولوا من المينوت نيميرو 12. اوكي لازمك تتعدى من 0 مينوت حتى 0 نيميرو 12. معناها لازمك تقرا الكل سيكونسيال اوبليغاتوار. هذاك علاش احنا ساعات في الكاسيتات نبداو نقدموا لين نلقاو الغنيه اللي نحبوا نسمعوها. اوكي دونك هذايا سي في المود اندكسي لا دونك نجم ناكسيدي ديريكتومون. والحاجه الباهيه اللي فيه هو انه هذايا تنجم تدخل عليه الا فوا ريد ورايت. معناها تنجم سا وسا تنجم تدخل عليه اون ليكتور اي اون اكريتور او ميم طون. قبل كان لا، قبل كنا مثلا باش نسجلوا اذا كنت تسجل ما تقراش راك تكتب، اذا كنت تقرا راك ما تكتبش العكس. اوكي دونك هذا لو مود اندكسي. المود الثالث اللي هو بون المود مش معروف برشا يتسمى لو مود ديريكت. اوكي دونك لهنا اون فيت المود نتاعو ديريكت. دونك هذوما هل السيكونسيال وهل الاندكسي وهل الديريكت هذوما الكل لكي هما يسميو دي مود داكسي. المود داكسي نتاعنا. اوكي دونك المود داكسي المود داكسي نتاعنا دونك عندنا ثلاثة. اوكي سيكونسيال وعندنا دونك اندكسي وعندنا دونك الديريكت. الوغ الديريكت ما حكيناش عليها. ديريكت والا ريلاتيف دونك نفس الاسم دونك نقولوا ديريكت ولا ريلاتيف. دونك هذا كيف en fait يشبه شويه سيكونسيال. l'accès نتاعو se fait par rapport au début du fichier. معناها لازمك كيف لازم ترجع من الديبي نتاع الفيشي، الديبي نتاع l'enregistrement du fichier. فوالا اوكي باهي. اللي يهمنا في الحكايه هذه هو انه عندنا 3 مود سيكونسيال واندكسي وديريكت. هذا اللي يهمنا في الحكايه هذه. طيب اوكي دونك هذا الكل كي دونك il est bien. Qu'est-ce qu'on va faire donc نمشي هات. اوكي كان فما انفورماسيون نرجعوا لها. اوكي باهي دونك هل فيشي لوجيك هذايا شي قابلو en principe في الديسك دور يقابلو ce qu'on appelle un fichier physique. اوكي الفيشي لوجيك يقابلو في الديسك دور un fichier ce qu'on appelle un fichier physique. اوكي دونك نحكيو على un fichier logique والكوريسبوندونس نتاعو في وسط الديسك دور ان فيشي فيزيك. طيب قبل ما نحكي لكم شويه على الفيشي معناها comment il est constitué le fichier logique في وسط الديسك دور. خلينا نراجعوا شويه الديسك دور نتاعنا ونشوفوا مناش متكون الديسك دور نتاعنا. اذا كان في سيرفيس نذكروها الحكايه هذه. الديسك دور نتاعنا دونك قالوا لكم اللي قبل هو متكون من سكون ابيل دي سيلندر كيما هيك. ما نعرفش نصور بالباهي سامحوني. جينيرالمون هو هيك في بليزيور سيلندر
اوكي هكا هكا. فوالا، ربما باش نزيدو ان تخوازيام. فوالا اوكي، بليزيور سيلندر كيما هكا. و جينيرالمون لي سيلندر هذوما شفاهم tiens فيهم si vous voulez لهنا هكا عندنا ce qu'on appelle des plateaux. هذا يتسمى un plateau، هذا يتسمى un plateau، واللي بعده يتسمى un plateau هكا. فوالا هذا خرج شوية. فوالا اوكي اوكي اوكي. دونك هذا هيك، دونك ما لازموش يخرج لمحل. اوكي دونك هذا وهذا نسميهم دي بلاتو. اوكي سون دي بلاتو. وبالطبيعة en fait إذا كان نجيو هاد كولور اخ سي با لي كولور، كان نجيو مثلا الكولور هذا هيك في الوسط. اوكي وهذا هيك في الوسط. اوكي دونك هذا ما يتسميو دي فاس. اوكي يتسميو دي فاس. دونك اش عندنا اخر؟ اوكي دونك هذا ما دونك يتسميو دي فاس. شقعدنا اي اللي في الداخل هنا، يعني اللي في الداخل هنا هيك اي اللي في الداخل هذا. اوكي بلاتو. بلاتو والا عنده اسم اخر زاد نجمو نسميوه دي بلاتو. لي بلاتو اللي نحكيو عليهم احنا، لي بلاتو لي بيست اللي نحكيو عليهم يعني ان فيت سي فولي جوست باش نصلح حكايه صغيره. هذوما يتسميو دي بيست، ماهمش دي بلاتو، هذوما يتسميو دي بيست. اوكي مي بار كونتر اللي يتسميو دي بلاتو هما هذا هالزرق هذا هكا ولا في وسطو. اوكي واللي منا اوكي هذوما يسميو دي بلاتو. اوكي به voilà plateau. من بعد عندنا en fait des si vous voulez des pistes. وبعد en fait عندنا des faces etc etc. اللي يهمنا في الحكايه هذه كل حكايه. دونك وينش نكتبوا الانفورماسيون احنا نتاعنا باش نجيو لهنا بار اكزومبل البارتي هذه الشيشه هذه اوكي. وهنا باش نبداو نكتبوا في لي زانفورماسيون نتاعنا. اوكي باش نبداو ريالمون فيزيكمون باش نبداو نكتبوا في لي زانفورماسيون نتاعنا. ودونك بالطبيعه هذه دونك احنا باش نسميوها دي بلوك. دونك لهنا en fait باش نسميوه دي بلوك دو دوني. Alors en fait c'est quoi un bloc? Bloc il est constitué de un secteur. Donc beaucoup de secteurs constituent des blocs. Voilà. OK mais احنا en fait باش نختصروا الحكايه والمساله هذه on va constituer اللي un bloc de données هو نفسه un secteur. OK donc voilà les blocs et les secteurs généralement on va considérer que c'est la même chose. OK donc اللي نحفظوه لهنا هو انه لهنا les blocs de données هما اللي باش نحطوا فيهم les données نتاعنا لهنا هيك. donc الديسك نتاعنا بون باش مازالوا الديسك نتاعنا دونك بالطبيعه il est comme ça. Sens de rotation elle est comme ça. donc القرايه elle est comme ça. donc اذا كانش نبداو نقراو فما اون ايغوي تعمل هيك. اوكي وتبدا تقرا كيما الديسك القديم كانت تفتوش عليه الديسك اللي كان عند جدودنا القدم او فات يحط الديسك ويبدا يدور يدور يدور. براتيكمون ستركتور نتاع الديسك دور elle est comme ça. اوكي
Donc voilà, هذه structure نتاع disque dur نتاعنا. اوكي دونك هذه structure نتاع disque dur. دونك لأنا جوست حبيت معناها j'étais pas obligé باش نوري الحكاية هذيا مي juste pour dire. Ok. Donc je vais enlever tout ça si vous voulez. Tac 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 tac. Okay. Vous allez trouver ça enregistré بعد hein. فرجوا عليه sans problème. Bien. Tac tac. اوكي طيب شو عندي تو اذا كنت نحب نعمل ريكاب شو عندي دونك عندي ان ديسك اوكي الديسك هذا ايش فيه متكون من دي بلاتو اوكي مثلا نقولوا 20 بلاتو اوكي كل بلاتو il est divisé en plusieurs pistes. Donc il est divisé en plusieurs en pistes, allez, en plusieurs pistes. Voilà des cercles si vous voulez. Piste ou cercle. La barque. J'ai perdu la connexion. معايا يا جماعة ولا؟ دونك يظل يقص عليكم شوية نو؟ قصت عليكم شوية كونيكسيون ولا؟ وي مسيو. وين خلطتوا بالضبط باش نعرف منين نرجع؟ ستركتور دو ديسك دور مسيو. الستركتور نتاع ديسك دور ما حضرتوش عليها الكل؟ ليه مسيو؟ حضرنا عليها الكل كي جيت تفسخ. كيف جيت نفسخ اوكي سي بيان اوكي هeureusement باهي باهي دونك قلنا باش نعمل ريكاب. الديسك نتاعنا اش فيه بليزيور بلاتو نقولوا 20 بلاتو اوكي وكل بلاتو دونك il est divisé en مسيو لي كونتور واش بارطاجي. داكور سامحني اوكي je suis désolé. Super. Mais alors je répète. Non, مش نعمل ريكاب. اوكي نتاع شنو؟ نتاع الديسك نتاعي. هذا الديسك نتاعي. باهي ايش فيه الديسك نتاعي هذا؟ فيه دي بلاتو، فيه بليزيور بلاتو. اوكي مثلا نقولوا 20 بلاتو اوكي وكل بلاتو هي بيدها ديفيزي اوكي plusieurs pistes en pistes ok plusieurs pistes واللي يسميوها des cercles aussi cercle piste ولا des cercles مثلا نقولوا مثلا il est divisé à 100 مثلا 100 pistes par exemple juste pour donner des idées وكل piste هي بيدها divisé en plusieurs secteurs اللي هما blocs. Donc la piste elle est divisée en هي بيدها divisée ok en secteurs ولا البلوك ok bon taille نتاع البلوك ça varie hein? Donc taille نتاع البلوك ça varie donc اليوم en fait نلقاو des blocs en fait يمشيو من 32 octets
يمشيو من 32 اوكتي اوكي حتىش 32 ربما كيلو اوكتي اوكي سخاء التايب تاع البلوك. ريت البلوك هذه البلوك دو دوني. شنو هي البلوك دو دوني ولا السيكتور؟ هي لا بلو بوتيت، لازمكم تعرفوه، لا بلو بوتيت unité de lecture écriture sur le disque. اوكي انا اصغر حاجه تلقاوها سور لو ديسك اللي مش تكتبوا عليها هي تتسمى بلوك. اوكي فهمنا؟ والا سيكتور قلنا. اوكي باهي شنو هما لي تاي نتاعهم؟ لي تاي نتاعهم سافاري ما بين 32 اوكتي اوكي لحتىش au jour d'aujourd'hui حتى 32 كيلو اوكتي ولا حتى اكثر. اوكي ça dépend. donc اوكي mais généralement en fait جينيرالمون احنا اذا كان مش نخدمو مثلا بالتاي نتاع البلوك. التاي اللي باش البلوك مش نخدمو بال1 كيلو اوكتي والا 2 كيلو اوكتي والا 4 كيلو اوكتي. دونك ديما ناخذ دي بويسونس 2 2 ولا 8 كيلو اكسيتيرا. دونك جينيرالمون مش نخدمو بالحكايه هذه. اوكي اوكي دونك لهنا ان فيت اللي نطلعوا به بالحكايه هذه. اوكي نفسخ مثالش كل مره نفسخ باش ما تبدلش الاكران ولا تحبوني ديما نبدل الاكران. مثالش voilà donc هو de toute façon il est enregistré donc معناها من بعد en fait vous pouvez le trouver. ok donc انا juste باش ما نقعدش نبدل لكم في الاكران وناخذ les choses essentielles. ok طيب donc شي يحب يقول الكلام هذا en fait. donc شي يحب يقول وانه كل fichier logique ok il est constitué. donc كل fichier logique il est constitué de quoi? d'un ensemble ok de blocs, un ensemble de blocs physiques. ok donc un ensemble de blocs physiques. كل fichier logique هذا موجود quelque part في الديسك دور نتاعنا un ensemble de blocs physiques. ok pour cela donc اش لازمنا نعملوا en fait الخدمه نتاعنا الكل في السيستم دو جيستيون دو فيشي لواه نعملوا فيه هذا. شنو هي الخدمه نتاعنا ريالمون؟ الخدمه نتاعنا il faut allouer des blocs pour le fichier physique tout simplement. donc الخدمه نتاعنا لهنا هيك البوت ولا donc البوت فينال نتاعنا. اوكي دونك هنا البوت نتاع الخدمه نتاعنا هو il faut allouer donc معناها on réserve des quoi? des blocs كيفنهم physique ولا logique. donc des blocs physiques pour le fichier physique اللي نحكيو عليه. اوكي دونك البوت نتاعنا هو انه قداش من بلوك فيزيك حاجتنا للفيشي فيزيك. معناها جينيرالمون اذا كان حاجتنا ب 4 بلوك فيزيك pour le fichier physique معناها حاجتنا زاد ب 4 بلوك فيزيك pour le fichier logique. معناها ريالمون الشيما هكاك تبدا كيما هيك. هنا قداه من بلوك دونك ان بلوك un bloc physique pour le fichier physique
اللي هو بيدو en fait il va faire une projection على الفيجي logique. Donc c'est comme ça qu'on lit les choses. Donc le but نتاعنا en fait هنا والخدمة نتاعنا اليوم c'est كيفاش ولا شنو هما les types d'allocation de mémoire pour les blocs physiques نتاعنا. OK. Donc هات نفسخوا الحكاية هذه الكل. Okay. Allez, tac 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 tac. Ok. باهي شعلنا تو. Donc وصلنا ليش؟ وصلنا l'allocation ok de la mémoire. Donc l'allocation de la mémoire en fait هذه ماشي l'allocation de la mémoire لقيناها في الباجيناسيون في الميموار. donc c'est plus ou moins pareil تشبه لها برشا. اوكي مي لهنا في الديسك دور احنا قاعدين نخدموا في الديسك دور. اوكي واحنا البوت نتاعنا نلوجوا على دي بلوك نتاع دي دوني بور لي زالوي ونعملوا منهم دي فيشي فيزيك وبالطبيعه نصنعوا منهم الفيشي لوجيك انا مش نصنعوه في السيستم ديكسبلوطاسيون تاعنا. اوكي donc في l'allocation de la mémoire si vous voulez فما 4 méthodes. اوكي ثم واحدة تعرفوها اللي هي l'allocation contiguë. اوكي l'allocation contiguë. الثانية اسمها allocation par zone. اوكي الثالثة زاد تعرفوها شوية اسمها allocation par liste par bloc chaîné. Voilà. Donc allocation par bloc chaîné. واخر واحدة si vous voulez ماشي اخر واحدة لمحالة اخر واحدة مش نقراوها في الشابيتر هذا هي l'allocation l'allocation par quoi par l'allocation par voilà indexé. Donc, allocation indexée. Voilà allocation indexée. Donc 1 2 3 4 هذا هما اللي مشي نراوهم مع بعض. اوكي طيب هات نبدا بالتيب نيميرو 1 allocation contiguë اللي هو اون برانسيب تعرفوا. اوكي نبداو بالالوكاسيون contiguë. اوكي تك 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 تك. Alors, l'allocation contiguë, donc déjà, عندكم عليها فكرة. Donc, باهي سامحوني عندي بنتي هبلتني. باهي سي بون قاعدين تسمعوا فيا. donc l'allocation contiguë تسمعوا فيا سي بون. اوكي donc l'allocation contiguë لا حول ولا قوة الا بالله. باهي l'allocation contiguë donc شنو هما en fait لهنا؟ donc عندي لهنا عندي des blocs de données. ok donc les blocs de données هذوما en fait كيما هكا. ok donc لهنا en fait هذه تسمى un bloc alloué. هذه bloc vide. هذه bloc alloué. هذه bloc alloué.
هذه بلوك مثلا فيد اكسترا. اوكي معليش راه الإكران شوية. داكور، سامحوني. تك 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 تك